كنا يراكي اوكي اسمي اوكي ان شاء الله انت فيديو مش سرح كده يرنا بحاجه رسب هجيني وكده جلسني جاءوا حموش معلت كده حتى معلت كده انا حموش معلت انا حمومي شو يبلعني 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 يبلع تبغير شو شاك خيتي اليوم شاك افتي لك يلمني ابيت لكم افتي برخ يلمني كم كبشه برخ خير برخة نحنا شقاقنا أبرخة أبدك شقاق دو مريم كاويس يقول لك قدمو ويبلس ويقرأ وقربيتم شو أنا يروم نشتي جزا أنا قد مع زي بالله هو ماشي نا بعد خيرك أوكي كم كاتقبرو كم كفت بال نورا قدم خفت بال نعم مدري ما بدي خفت بلو عدي يكون هنا كوفي نبي إذا نوحي كوفي هنا بزي تحت سيب لهم له نو من نحنا ونعمينا أنا غيري مني وز دخل بالع خيو العكا فرحة نو دخيمة وي ما عارف وين مرحس كاري تغدل وكل سنة منبر نيرني زي أردت كنت منبر ما دكوا أنتم كذا دكوا ونيلكا دكوا حس كخد نيركا كم يجرو خدوكا دكوا ويك عبي مران بتاش بمران تربابا مشلو منبر نشتي 4 أنقلو لا أنا سأل دهجنا أي كم زي كون اللي بحكي كبرت اجري ربيبه بونت فت بالنيرو اجري كنت ساعات تخوعي كذا تربو نحن هجي بزعدنا تدهني تليفون كحس كاتيخا تيك توك تري نتناتكم تو حاجه سو كده كاين زنورك نيرو زمتك غيرك توصل كنت شيء داتيخا شينكا بس خاني غزخا تخيل امبر نورو اب فتي شقاق وش تخينكا درفي ولعن ምንም ነገር በቃ ደርፍት አውጣት ካደርፍ ስለትውልዕ ደርፍ ከዓ ካብ ሽቃቅ ሸይጣን ስለዝመጽእ ነውሩ نحن بزعدسنا بدقدلنا خم يكون عندنا بيتنا أنا درفت سمعنا حنقولنا أصني دول مو أب شقاق قوة درف يسمع شقاق قنا شيطان أب شقاق دكات دف قالي تدف أفتو محس أو قحوز حس أو قال زيت بأجرنا شقاق خير حما أصل قنا شيطان كيت دقم كيت حمم بعلقة أشكر تحجش آياتوني أفريقيا شو أكيني جمد حيزة خيره موشين كاودي خمسة يا تحجب جذاب نسوا خيره بلعني تجيبه قبل ما يتمي والله ويك ما يسد ومن دون تو ما صار حرق لما يحس كايت خدم سدا غير كايت خدم نو قرع زغوروا بامبر وا معاكم لطفت حري ايدلن ما نقول عادة ولا عندي خنيخة أنا جنس ختكل بتريري مرت كاي دانغا خترير مرت كاي انت يكون كم داس بوندي ولا تحنا خط بالكل خط نفخم الكان دي بنفا نحنا لميدنا يانا نحنا هم مغار عندنا انا تو لعلي كوفي الكاز شي انا نقول عقلنا يصبنا نحنا خا از كده تريننج قبري بالي كوفك بلي واي مو بلفت من البيت كي تعرقه هذه خبد ويخبد نساء طرح خبيداتك يا شو انا اتمنى وحزن يري كي ودو الي بترح كان مو يتاتو سلازي لمرتا ما تخليت بترجيري حمشت مع التقني خاص خلتك زي طرح دخاشينكا هو كلتا كيزي كم ممكن تمجي مرتا كيزي خبيدين نيرو
دخل أيتك بجين بترب 100 جرة أو 5 جرة دنينة معري إن شاء الله بترنا يتم عبيت سبوت تا سجل هم تحسب ده يحسبك عندي زي نعمل أخون تمام مريح أمي دسي لكادو أو زعدس تقمط له دي لك خيد كده عند خمسيكا يا عج مرة كده أدب مثل لك أو دلهم شر تم هزبت أمات تي هو أو دلهم إن شاء الله أمي لك ويتر قال إن شاء الله على بيت مجمع تقديس يدخلون معي ألو متى خاهل متى ولا تفي متى خا أنا هو تخلف في شهر الناس بيك في شهر يسكي لسه الناس ما بس ولا قال ها كملس كملس يا كفت بالتغليقة ولا ستكملسنا وقع نفس الهيئة زور مبارك نخت الزهر طرحت ما يا عارف لا تجن أو حنت فقرة حيز النجنا أو نبر وهاي تقولن ولا تحزك نعم قولي أنا مستين دور هو قال ممكن كيف قاله كم يكون عندي قالت اكتب وده يكون تكن سان قليل تراي توزداوا نسخة فرار ومسار حسكا خيدنا بكفتي خيدنا بتقال وتحصر تفلس تندق زيناتك يا أجازك عقول أجازك شيء ماشي ما دحين أنا بأبزح شني تبع الله زي مصبة واه يتفني اسخج قاشة تمتي كم تقبليه قاشة تمتيني يا السعمة بلا كانت أتقبله بلا ما يتحسب بلا مسبن كرامة بلا مقبي سرح بلا يارول كم تقبل لي تقوله أنا قاشة خمس متصل سلزين فلت أكتما سلتنا قاقروا على سلة الدواولو يمتصل لكم تزاجيكم تطنحكم أنا خا قانطات اللي قانطات اسمت اللي تسمي نعي كم تقبل كنك ينقع حجرنا سرح بالله نقبل صوات اللي هو صباح نعيك منع خالهم صاقة شنده وأنا كم قال قاشة هنكون تقولع من حشا سامي ويزرهم تم سامي تزرهم معرار برخضري جميلة تزرهم دبر إيدو قرصي أنا أتميت أساسا أولية ما ترك لي متى أتجاسب متى ها ما صار يسمع عنده رأي كومنت رأي أنا راح أنت بنسمعي كومنت رأي هاي الكيوم وراح أنتي هاي شمكات راح يتحفلوا إيه انتي لكم هالكي مقرن نسخة thank you guys كلاتكم جا صحابكم لي لكم الله حق فوتوكم زي خبركم فوتوكم زخبركم من يه توم وين حرم راي حرنا انت قبضوا حارتناتكم وين دو زي صعدا ننا اي فوتو كما في اي مقر اي فوتو اي دلنو قبرونا يدل لكن كيف سبي تقبر وقعتن صبغاتوني قبربا نعم مس قبرا في خفا بتلي حد لو ودات نص مس قبرا زخف الله بملكع صبغات كله
أتزود فانا شكر لا أتزود زي نقول شكر أيبهني انتهينا نود زي بهال شكر نقول بهالي ودي نقول شكرنا خلا يقولون أفكرني نود شكرنا يبهال لا أنا نأخذ شكرنا خلا كيف كذني السوم كنا أخذ أفكرني أودات خينام دايم نبا ولا والد خينام قال نود زيت ولا قال هذا اللي تأخذ وي كتب كلاس كم زين بلا مسكة كديوم عدقنا كديوم بالشكل ده by the way حاول لك ده اوكي إذا كندخ تدلي طيب جنزب من داي تحقر له مش كتمر أقول لهم مش جنزب تبايع خمسة بيتها نحنا كنا نوكم وزيدا أو دا تعدي لكم أصدق تكتبني أو زعدكم نحنا أنا نوكم أوه ما تحاسب كيف تمسني جنزب يدل أنا إن شاء الله قال حاتمنا أنا بكام شنو لا توم داودكم زبلو إحنا جنزبين ندلن كواكم ما يحاسيكم ترحونا قالكم زولو نسخمكم نحكم إني بلا أنا بالي كباخذ دل سخط خانك معي كباخذ دل فلت أنتي أنا سيكون كله خلت بال أتدخل كي لك هو رزدني هو إيش لكم متقبلني إيش نزل كده قبله إذا ندولتني كي تحسوا هو يا تولد الرحمن تم تأسف قبره تحم حم واحد قبره أنا تخينا مشالو تدلني إذن كل إنسان حكينا حارف من أذكر كل إنسان أكيد كلمة هاي مزم أنا حيتا زمت أديت من دخل نقرأك بزي جنزبنا عقات بكا بعرايك نبخيوا نعخا أذكر زلار نبخا زمت ويوي بعرايك عبوي بكا مالتو يهو من عند ما تبعراي تبلع بعراي ولا تبي بعراي بعوي بعراي كنت حارسوا له اوكي كم زماكينا مالتي درجة هو دحري وخير كاو ساتراي نن أزك دم سامي عن جزا خيدون ساتراي يمسك تانتيل صفة إذا يمسك صفة تانتيل هو تحت قومش تقبر نانو تانتيل جوا مخدني شحانة مخدني جرا أولا مخدني مسنت أنت تمنعي نحضرنا برنا عخازي كونه نعخدا جزانا مشيو نعي مشيوم كان يوعويو ومس خطراي نتاقوال يوم كان هو انت اللي هون لعلي نسخان من تم جزا دلي خير خير كان يهان تاقوال دلي خا حسب لي نسداخ نقر يوم كحسب لي لك إلو مالو بلي من كحسب له أنا بمن كتحسب له ما نسخة وين سؤالك كم تقول مثلني تاريخها قبل كل زرع ما تقول أتويه ني أبو زرام تعالي السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك أخويا؟ كيفك يا أخويا الغالي؟ تمام شو اسمك؟ أبويا بتليفون آتيا. لا أنا استحوذك مثلا يعني زرام مسلك مش إنت فيها؟
خلق تعبس كذي تبلني تعبسكي مسكينة يسو في الشيخ تحاجسو كم زبي لا سير نيرس كأم مسئين أنا عقي فلت كيت فلق ليه هي حد كيو ما حد كيو انت حنبري انت كبر دحنا حدا شنو تناب اصبر كذا تصويني هي تحارقي ام تناب عور اتصويكم عصم زبخي اتو ماشي سامي برو بتكوبو دبدغو افسالي تخلي عم تكلص نحي افسالي قمطنا عشان انبا ابا عشان انبا افسالي قمطن دفع عشان انبا عشان مشمع اوكي ابا عشان انبا عمت لي اخي and adios miss you كيف هم حرف لي تنحي يا اخي امصاشي نغران ولنا هندخا وصلي تمرني تغرنيا تمهر كمصا تزغبرنا يوداتو تمهر كمصا فلطه نفع عندها قلعه ختم عندها تخكل تمصينا ايتفلطن هدي إلكا بعين خاصة في إلكا تفلت شيء. الجنين كت حاسب كابل أخذك اسمه لك كوكاي. أبي. أبغى زاي أبي موني. اسمه هاني هذا. ما يتكسرني كل أخذ لها كدك اسم لهم مالت كوي. لا أنا قل عندي خدا. أنا عند عوي إلكا رخت حسب. ودخن دي مسلك كله سكحك نقرني. إسران حدا تقبروا وعند عيت زرر وخصكم هو اتناتي تلوني قرعد مسلم بري وانا قرعد كوت نداخو الكسن قرع اختلني ندي غير كاشي كنداخو خوني درجه انا ندي نغيرام نن بوشت جنا نغرني ندي لونكا انا